مساء الخير واهلا وسهلا فيكم في الحلقة الثانية من برنامجكم برنامج نور شو. إذا بدك روح. أكيد هو عينة كتير صغيرة من الشيء اللي انطرح. Erfahren Sie jetzt bei Nur im Studio. مثل هالأيام صورنا بآخر السنة وأطلقنا الفيديو كليب كمان آخر السنة. بياعة الزنبق بساحة الميساء. كيف عم تحسن توفق بين شغلها وبين بيتك؟ سالي، أنت أين صف؟ أنا صف سادس بمدرسة نمساوية. في حال ما مشي الحال ما عندي أي سؤال.